روح. سلام خير موح. واش من عمك موح؟ ما كان لا عمك موح لا عمتك موح، ما يشدوا مليح الدعوة. غير الخير مالك يا سيدي. راك تور راني هارب، راني متخزن. علاه؟ علاه ماكش عارف علاه؟ وين؟ ما على باليش، انا راني دخلوا كيستك هنايا قدام الستاد مبارك. ماكش عارف علاه؟ والله ما على بالي. راني هارب اصحاب الدير، راني وين نزغد يعيطوا، راني خليها لربي. راه التليفون تاعي عنده 4 سنين قرلو، ها وينه الفليشه ما تنقلعش منه. علاه؟ اللي الله غالب، اللي عيط لي ونعرفه نرفد عليه، واللي سالي ما نرفد عليه. يا حفيظ. ها وراني انايا déjà كانت حاجة في قلبي كنت باغي نهدرها باه نبرا، قلبي راه مريض وما صرت الحل كيف، حتى شت هذاك الزميل تاع خونا تاع البلدية تاع زدين. إيه. طرح واحد الانشغالات كاكاني، هو مشكور على هذوك الكلمات اللي عبر عليهم، ورانا مساندينه ورانا معاه بالحرج. تاعي كاين واحد النقاط نساهم ما ذكرهمش، انا نحوس نزيد نذكرهم، ويقول لك الذكرى تنفع المؤمنين. هو هدر على سيدنا داود عليه السلام كيف اكل التراب وكاع، وانا نجيب له نقول له على عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كان مؤسس 22 دولة في الشام، قال لهم لو عثرت بغلة في الشام أنا متحمل المسؤولية تاعها يوم القيامة. شارع نحن الخدامة تاع البلد، الشيعة بلا شبع، يشوفك راكب في الكار وحوتي فلان راه لاباس بيه، راه يسوق الكار، راه يدي الذراري، راه ذيك راه ذيك، هو خطرات يتعشى و4 ايام والله ما يتعشى. الحاجة اللي كنا نتقوتوا بها تاع القلاليل، المقارونة والمحمصة اللي كانت تدير 2500 3000 صبحت راهي 6000. باه مول الحانوت يسال، مول الخضرة يسال، القهواجي التالي قسما عظما الله راه يسالي 31 قهوة 33,000. ال boulanger يسال، بطاقة الشفاء راهي عند ال pharmacie بالدليل، راهي فايتة 3 سنين والله ما جبتها. نكوة بطاقة التعريف راهي عند pharmacien واحد اخر، اقسم بالله الا راهي فايتة العامين، وروحوا ليهم وروحوا ليا بالدليل. وحدة تاع بطاقة الشفاء فيها واقيلا 500 وشي، وتاع النكوة فيها 300 غير 3000 297 ألف. الشهر اللي تقول نفضل نخلص ما كان، أصحاب الحوانت يسالوا، الخضرة تسال، حتى ولينا الزنق ما ندوروش فيهم، السلف يسالوا. عطاوني إعانة غير l'entourage وبوطو في الوسط، راني من 2012 وانا نتمحن معاها والله ما في نيتها. والدين والله اللي فايته 17 مليون دين. باه. وعندك الدراري تخدم عليهم مع ميموح؟ هاو عندي سبعة وهم الله يبارك. ثمانية الله وانا تسعة، حاشاك بلا القط وبلا الكلب. الله يبارك. باه هيا قول لي باه. زادوا لنا ربعة فراك هذيك تاع l'IRG 120 ألف نحاوها لنا، العالم كاع سمع بها. اللي تقول له ودي الدخل ضعيف يقول لك يا حوجي راكم لاباس بيكم، زادوكم شتا زادونا 2,120,000. الناس راهي تصور ربعة وخمسة حتى العشرة، وكي تجمع معاه يقول لك مانيش لاحق. احنا اي مناسبة تجي لينا نخمو نستهدو. الناس اللي في السلطة الفوق تخمم مرة في ال5 سنين، كي يلحقوهم الانتخابات يبداو يوجدوا. احنا يجي رمضان تخمم، عيد الصغير تخمم، عيد الكبير تخمم، دخلة تاع l'école تخمم، يعرضك واحد مناسبة فرح ولا قرح من فاميلتك تخمم. ولينا ما نروحوش ليهم حتى ويعادونا، صلة الرحم قطعناها خلاص، ما كاش. وعلى يا حنا نخدموا وحنا نطلبوا، واللي ماهوش خدام كاع كيفاه مسكين. وعلى قال لك الخدامة تاع البلدية ما كمش تعبوا كاع، عطاو لهم اسم، احنا ما عطاولنا حتى اسم. لو كان جاو يعرفوا تجي زنزلة احنا الوالا، تجي فيضان احنا الوالا، تجي نار احنا الوالا، تجي حملة انتخابية احنا الوالا. حتى ولو يسبونا المواطنين يقولوا لنا انتم ضرابين الشيطة تاع الدولة. جات الكورونا الناس ضربت 7 شهور 8 راكدة، وحنا 8 شهور من مارس وحنا في ال parc. حتى لاكتوبر، حتى دخلوا الذراري وبمتر ونص بعيد على صاحبك، ما تجيش الشهر طار ولا 3 ايام. دير التعقيم، واحد بال car، واحد بالكاميو، واحد بالتراكتور. نهار اللي ولات في الخلاص كاين سيدي نقولوا ثمن شوافر داروا التعقيم، وكاين 10 manœuvriers خلصوا ربعة manœuvriers والشوافرة للآن. والله دوروا كي قال لك القائمة مازال ما فاتتش، استنى ما تجيش يا ودي، خليها ربي يلمك. وش تطلب درك؟ شو تطلب؟ شتا نطلب؟ انا نطلب من السلطات اللي راهم يشوفوا فينا متكلفين بهذا العمال تاع البلديه، كاين اللي ما مسمينا عمال البلديه، كاين اللي راهم مسمينا حلايس البلديه. نطلب من وزير الداخلية كمال بلجود ورئيس الجمهورية عبد المجيد تبون وهذا الممثل تاع العمال اللي جا في بلاصة سيدي سعيد، راهم نساونا احنا كاع. يهضروا غير على الاقتصاد، على البترول، على الكورونا، على الفلاحه، احنا واحد وما شافش لينا لحد الان، لحد الان. القطاعات كاع رجلوهم وتاع البلدية ما كاش اللي يهضر عليهم. ما كاش. احنا ما مش مسمينا عمال البلديه، احنا راه مسمينا حليس البلديه. وين تلز تاكلك النار. المواطن يشوف فيك انت المسؤول، المسؤول يشوف فيك انت الخدام. راه كلش على ريسان، كلش على ريسان، كلش على ريسان. شنو نقول لكم؟ خليها ربي، قال لك الشكوى ربي وما العبد فضيحه. احنا رانا نخدموا ونطلبوا، يكثر خير المحسنين، كاين اللي فيهم الخير. قلت لي كي تجي الشهريه، كي تدخل الشهرية قلت لي انا نزر. يا لطيف، ما تحكيليش على الشهريه. الناس كي تدخل عليهم الشهرية يزهاو. يزهاو. انا كي تدخل الشهرية نتنرفى، ونهار اللي نروح للبوسطه ندير la chaîne من 8 تاع الصباح خطرات حتى لل4، وانا نطبع وانا نطبع وانا نطبع. نهار اللي نلحق ندير l'avoir بان نجبد نصيب 14 13، الاخرين وراهم داهم اصحاب ال facilité، اللي سال القهوة والسكر يدي، اللي سلك فورنو يدي، اللي سلك طابله يدي، اللي سلك حبه بطاطا يدي. تحشم طول وعرض وخش نديرني pied droit تبني عليا دالة. نهار اللي نلحق للبوسطه السي ذري الله يبارك، الله يزيد لهم في عمره 20 25 يجبد 4 5، وانت طول وعرض وخش ونهار كامل وانت تطبع، كي تلحق باه تجبد السي 14 13، وراهم الاخرين اداهم اصحاب les facilités. ربي يفرج، ربي يفرج عمي. الله يفرج علينا كاع، الله يفرج علينا كاع. الناس كي تلحق ال congé، ال congé العطلة السنويه، الناس كي تلحق تزهى وتروح تتمتع وتروح تحوس وتروح تدور. احنا شتا نديرو؟ نروحو نحوسو على كاش مقاول، كاش l'embauche نخدم فيها. جات بالابس كاينه، اروح تخدم، راك تخدم راك تخدم راك تخدم، تصور معاه 3 ملايين ولا 2.5، نهار اللي يجي يخلصك يبدا هاك 200، اقعد شهر هاك 400، عام هي الحق ال congé الاخر. بس كي تقول له يقول لك الفاتورة ما سنياوهاليش، مازال ما سيميسيوناوش، ما راه فيا الكريدي، من بعد نخلصك. وين تروح؟ الناس كي تلحق العطلة يزهاو، احنا كي تلحق العطلة ما نصيبو وين نروح. الناس تحوس على العطلة تروح تريح، احنا نبداو نحوسوا على الشعب اللي نخدموا عنده. ما كاش، ما كاش. وفي رمضان البلدية كاش ما تعاونكم ولا والو؟ ممنوع. احنا نصوروا، احنا ما نستاهلوا والو في البلديه، لا قفة رمضان، لا المنحة هذيك تاع الدخول المدرسي، لا كتاب، لا ستيلو، لا cartable، والو. قرعه زيت، قرعه زيت والله ما تستاهلها. علاه؟ انت خدام، ما يعطوناش حنايا، حارميننا من كلش. عند الحرث حنا الوالا، بس عند الماكلة حنا التوالا. والله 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 حبه حلوة ما تديها من البلديه. غير تجي تهدر يقول لك ما عندكش حق، راك خدام انت، ما تدي والو، لا cartable، لا قفة رمضان، لا إعانة، لا هذاك تاع الدخول المدرسة، والو، ما كان والو. ما عندناش الحقوق. حنا نصوروا حاودي 2 ملايين كيف يعطي لك؟ رانا نصوروا، رانا نصوروا حنا. ان شاء الله ربي يفرج عليك مع عمي. ان شاء الله، ان شاء الله. خطرات ياك يقول لك الموت اللي يدعيها حرام، الموت اللي يدعيها حرام، الاعمار بيد الله. حنا خطرات تجهل وتقول نطلب ربي الموت سترة الروح خير من اللي يبقى حي عبره. لا لا، الشيعة بلا شبعة. شيعتك خدام وراك تسوق الكار، راح وديول والله الله راه لاباس به، وانت نهار تتعشى واقسم بالله يا خطرت ما تعشى، يا خطرت الا ناكل ماكله القطوطه الا شكاره حليب تاع 3000 وتيبانه خبز ب1000، ندير لها الملح والحرور ونرونها وناكلها ونشاهد ونستغفر ونرقد، والصباح نوض نضحك ونلعب، وخطرت اللي يهدر معايا راك عارف نسبو بعدني مانيش هذا. يكثر خير المحسنين، كاين اللي حاسين بينا كي تلحق عاشوره، كاين واحد المحسن اللي كثر خيره كي تلحق عاشوره، انا نشهد له ربي الا يبدا بالعمال تاع البلدية دوك اللي في ال parc والنظافة اللي هما الاولى، يعطيهم المكتوب اللي كتبوا ربي، والباقي والو. حوتي راك لاباس بك، راك تصور احنا ما تجوش فينا الصدق. كاين واحد اللي فيه خوف ربي اللي مسكين من العام للعام هو يجي لينا لل parc، يبدا بالعمال تاع البلدية يعطي لهم كاع المكتوب اللي كتبوا ربي باه يروح الاخر. حتى وليت انا كي نرقد كي نقعد شهرين ثلاثة نبدا نحسب نقول حاودي السنة عاشوره طولت ما نصيبها وين تلحق، علاه؟ باه يكرمني مسكين يكثر خير الله يكرمه في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يفرج عليكم ان شاء الله. لا لا يحرموا من الفيديو هذا وين بارطاجيه. لا لا ان شاء الله بارطاجيه، والناس اللي راهي مضروره كاع ان شاء الله يسمعوا به ويعرفوه. وحنا يا رانا هكا ونقولوا الحمد لله وما كاش، واللي ماهوش خدام كاع قول اللهم ربي اغفر له وارحمه هو حي. حنا هما رانا نصوروا زوج ونذبحوا نقولوا ما يلحقناش، واللي ما كاش كاع قول اللهم ربي اغفر له وارحمه هو حي، الله يكفي الخصاص. بس احنا عندنا الدولة تاعنا رانا تاكلين على ربي وعليها، بالحرس احنا راه ملاسينا اي حاجة تصرى في القطر الجزائري حنا الوالا، زلزلة حنا، نار حنا، فيضان حنا، كورونا حنا، الحملة الانتخابية حنا، دير الطابلوات، لصق ليك، اصبغ، جير، الفظ، وعلى تالي يبداو المواطنين كاين اللي يطيحونا يقولوا لنا انتم الشياتين تاع الدولة راكم تكابوا للدولة، نخدموا ونزيدوا نشبعوا الكلام الا زيادة. الله يهدينا ويهديك. امين ان شاء الله. الله يهدينا امين ان شاء الله. دوك صحيت عمي موسى. الله يهدينا ويهديك.